سونج شغال هم، بس الشاشة مالته مضروبه. سعره ب 10,000 دينار. قدامكم وقفه التليفونات بشارع عزيز الكعبي بسوق مريدي. راح اصوركم اقدم التليفونات الموجودة هنا من ايفون 4 والاوبو والهواوي هم بجولات عبد الله الشحماني. 8 اللون الحليبي النادر بسوق مريدي، سعره ب 150. باع اللون البنفسجي بشارع عزيز الكعبي، سعره ب 100,000. الزيرو سعره ب 120,000 دينار. ايفون 6 بلس اي ايش قد سعره؟ 50,000. ايش قد سعر هذا ايفون 7؟ سعره 75,000 دينار. اما شغال بس يحتاج له شحن، سعره ب 100,000. قوية هنا بسوق مريدي. كم واحد عندك؟ 10 شنو؟ 5 تليفونات. هذا تكنو سعره ب 60,000 دينار. شغالات مو؟ ايش قد سعر ريدمي؟ سامسونج اي 10 سعره ب 35,000 دينار. تعليقات التليفونات مو شغالة بس باعوا لي هذا شغالات هم ورمز هم موجود به. هذا ايش قد سعره هذا قلبي؟ هذا انفينكس سعره ب 75. شكرياته قدامكم دائما اصوركم اياه بجولات عبد الله الشحماني. ايش قد سعر هذا الابو؟ سعره 60,000. سعره ب 60,000. هذا سعر هذا ريدمي؟ 50,000. سعره ب 40,000 دينار. ايش قد سعر هذا قلبي؟ هذا 75. سعره ب 75. 13 كل شيء ما بيها من نظيف ويا الضمان مالته، سعره ب 400,000 دينار. اوكي هذا نوكيا جديد سعره ب 50,000، سعره ب 60,000 دينار. بس حفظوا لي هذا الشكل، احسن واحد يبيع هنا بسوق مريدي وانظف التليفونات عنده. اس 8 سعره ب 50,000 دينار.